شيش. سلام. صح كذي نقول سلام ولا شلون تبي نسوي مقدمة؟ تعال خلينا نتعلم. ما ادري بس. يعني اول شيء شو نقول؟ نقول سلام. تبي سلام ولا hello guys؟ سلام. Okay. Hi guys. المهم يلا again، 1 2 3، سلام. نقي واحدة. سلام. سلام. يلا، واحد، اثنين، ثلاث، سلام. شلونك؟ زينة. شو اخبارك؟ زينة. ورايحين؟ رايحين الاستوديو عشان نصور حق قناتنا. رايحين الاستديو عشان نصور صورة حق قناتنا. ايه. اللي هو صورة الدائرة. ايوه، والدائرة صورة ال profile. ليش؟ لان قناتنا راح تصير جديدة، راح نغير اسمها، راح نغير المحتوى كله. راح نغير الاشياء اللي سويناها لما كنت صغيرة والحين لما صرت كبيرة. راح نسوي وايد اشياء. شنو راح تصير؟ فلوجات، صح؟ انا وياك. ايه. ها؟ نسوي تحديات. تحديات. نسوي اشياء حلوة. اشياء حلوة، فلازم شو يسوون؟ يشتركون. ايه. علشان لا يطوفهم شيء، صح ولا لا؟ ايه، كل يوم اجي من المدرسة واسوي قناة. وتصور حق القناة. ايه. فلازم تشتركون ضروري ضروري، علشان شنو؟ لا يطوفكم شيء. إيه. لان في اشياء راح تكون حلوة بالفيديوهات. طبعا، اشياء جديده، قناة كلها جديده. راح نصور فلوجات، تحديات، طلعات، سفرات، كلها انا وماريا. واسم القناة شو راح تكون؟ ماريا ومشعل. راح نغير اسم القناه، راح نغير وايد اشياء. قاعد نصور الحين، يمكن نزل يمكن ما ننزل، okay؟ Okay. جاهزة؟ ايه. متحمسة؟ ايه. يلا خلينا نروح الاستديو ونوريهم. Bye. Bye. طبعا ماريا قاعد تتابع تيك توك على ما نوصل. يلا enjoy. وين انا الحين؟ الحين انا عازمة مول. جينا العاصمة مول تسوق على ما يجي وقت التصوير. شنو؟ راح ناكل. لا، تو متغدين. لا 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 لا. قد راحة قد راحة. وين؟ لا. تعالي نطلع، وين؟ لا حبيبي، انا جعانة. انت شنو؟ انا جعانة. تعالي تعالي، ها؟ تعالي تعالي، ضعنا. وين ودتني؟ تعالي تعالي تعالي، بس بس تعالي، هي الشارع هنيك. Wait، لا تطلعين على الشارع، وقفي بس. طبعا احلى شيء انه شنو؟ نبي زارة، اول محل زارة. شو طلع شي؟ يلا روحي. شنو؟ دا اسوي bombastic side eye. شنو هذه bombastic side eye؟ اشياء غريبة ماريا. مستانسة؟ انت ما تطالع تيك توك، لو تطالع تيك توك راح تعرف شنو مستانسة؟ bombastic side eye. مستانسة؟ لا. ليش؟ عشان ما توديني عندك. صدق؟ ايه. شنو تبي؟ ابي اكل. احنا جايين عشان زارة، يلا دشي. لا والله. اي والله. يلا دشي. انا ما ابي زارة. ليش ما تبي زارة؟ بس ما ابي. هذول خذيناهم. راح اجربهم عشان حنجربهم. يمكن راح البسهم باستوديو يمكن. يمكن. حنجرب ترى وايد، بس مو كلهم راح ناخذهم. لحظة. Okay؟ طيب شي، طيب شي. ايش ناطرة ماريا؟ دوري وانت لا تدش وانا قاعد ابدل، انا بنت. طبعا ما راح ادش. يلا bye. يلا تعالي. هذا اول لبس. شيش. يلا. وعليكم ثاني لبس. يلا. ثاني لبس. هذا outfit الثاني. وهذه ثاني look. ال outfit الثاني، ها؟ يلا فري فري. نعم. شو خفتي؟ ووريكم الثالثة، آخر واحدة. يلا. ها، ثاني look. ايش رايكم بدوقنا، حلو ولا لا؟ والله مو حلو، مو حلو. هذا ال look الاخير، تعالي اخر واحد. اي واحد احلى؟ احنا طبعا اللي صورناهم قبل كلهم خذيناهم نشتريهم. انا تونسيني أنت اليوم. خذيت الثالث، كان حلو الثالث. بس هذا كأنه طويل، صح؟ اي طويل. لا والله. جربي مع الشورت، خلينا نشوف. خبله. يلا تعالي تعالي، يلا ورانا تصوير، تاخرنا. ايوه، الجمعية مو راح تشتري لي؟ انت بتفلسني اليوم. ها، مستانسة فلسطيني. حبيبي ترى راح تشتري لي هذا غالي، راح تشتري لي شيء ابيه، راح اشربه بالسيارة. فلسيني زيادة. كم قطعة؟ ولا وايد. مسيطرة، ما مشيك مسطرة. هذه وصلت 50. ها؟ وصلت 50. راح اشتري هذا؟ يلا جت على هذه. قول لي. كيفك؟ لا. ما تبينه؟ لا، عشان بروح الجمعية. بعد ما. ها. ما تقوم بابا مو زين. okay. أبي الجمعية. okay. ليش مخلي صواري؟ خل نحاسب. شنو هذا؟ شنو هذا؟ يلا خل نروح الجمعية. يلا. لا حبيبي، انت امسكه، هذا مزاجك، انت اللي اشتريت اياه مو انا. حلو. لا نصير ابو. تضحكين ها؟ والله شوف. طبعا غير الخسائر فاتورة اي داخل. غير الخسائر. شوف تمشى. مسيطرة وين امشيك مسطرة. وين الجمعية؟ يسار كنا. ترى من زمان وياي هني ناسي، تعال كنا يسار. لابسة بلوزة اسود ادري. تعالي. تعالي ماري. نعم. شنو؟ ما في شيء، بروح الجمعية بشتري شيء حده حلو. شنو؟ انا فيني فضول. بس مو وايد اشياء ماريا، بس والله فلست. بس شيئين. okay، شيئين نشوف الحين. يلا نزلي تحت. هني تحت. بفلس كل فلوسك. بفلس كل فلوسك ها؟ شنو؟ اليوم بتحققين احلامك على فاي صح؟ ايه. فاي. ريحة لحم. انت جاية صب اللحم. يلا امشي هناك، امشي هناك. شنو هذا الايس كريم؟ شنو هذا الايس كريم؟ اي مينونة. ما تعرفين شنو هذا؟ انت تعرفين كل شيء. ها. ابي صوب العصير، وين صوب العصير؟ هني العصير، تعال. وين؟ تعال هناك. ايه. اخ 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 اخ. اخ شنو؟ هني مشروبات طاقة يا قلبي. كهذا عصير، تعالي تعالي. ما بجرب ولا بجرب. طيب. يلا. طريقة تشوفها؟ أو يمكن ناخذ هذا لأن خلي عندي شراي واحد، أي واحد. بس يلا امشي. لو تتذكر شربت هذا إيه. من شو اسمه كافيه. الكافيه. ايه. تعال ذكرتني عشان توديني الكافيه. شنو انت هي؟ شنو؟ ذكرت عشان توديني كافيه. تعالي تعالي افصل عليك. بتحقق احلامها. والله ما توقعت اني راح اصرف هالكثر. تعالي تعالي. ها. بس مو بس. ابي شيء واحد. شنو؟ حد. يعني بريئة؟ يلا وين؟ اي صوب تعالي. تعالي مني. ها؟ وين موديني؟ تعالي هني ما عليك عندي. عاد هذا احلى section عندي انا مال ال corn flakes. تحس هذا حلو ولا هذا ال corn flakes؟ لا عندنا بالبيت corn flakes فهذا. وريني. يلا بس خلاص. قلتي شيئين، هذول شيئين. عيب اشتريهم. يلا okay. اخسر فلوسك. شنو؟ راح اخسر فلوسك. فلوسي فلوسك كيفك؟ لا حبيبي. إيه هذا بطلع الحين شكلي. شنو فيه؟ عندهم مستر بيست شوكليت. كله طالع الناس كله ياخذون مستر بيست. انت قاعد تقنعيني عشان اشتري لك. لا. اكيد خلاص؟ هذول احبهم اكيدين. والله ما اخليه بخاطرك. والله ما اخليه بخاطرك. لا تسوي لي مينونه يعني زياده، خلاص كافي. امشي. لا برد هذا. لا خلاص. ابغى اخذ هذا. شنو هذا؟ هذا الكاكاو احبه. خذيه بعد يلا، والله ما اخليه بخاطرك. يلا هذا وهذا يلا. هذا وهذا، هذا وهذا. يلا جيبي، يلا جيبي. كم ماريا عندي انا؟ 23. تعالي تعالي يا خبله، تبين شيء بعد؟ ها؟ لا. لا ما حبيبي. تقولين ابوي مو زين، ابوي ما شكراً. يدلعني. شكراً. يلا بوكس. بام. وين رايح؟ تعال. بالحاصب ما ادل. ليه؟ اكيد. اكيدين. الحين انت كل هذول حقك. ايه. وانا المسكين بس هذا، ها؟ اخليك تاكل معاي. اقعد، دلعتني والله. منو انت كنت تبين تاهين صح؟ ها؟ انت قبل كنت تبين تاهين صح؟ صح كنت تبين تاهين؟ ايه. يلا جبت لك واحد. كم اشياء اشيلها الحين؟ انا اشيلها، يلا. شوفوا ماريا هذا مش تطر. ماريا خلينا نحطهم تشيس. شوف الحين راح ابطل ارجع سيجري. تعالي تعالي مني، تعالي مني على وين؟ النص. يلا ورينا. قاعد؟ طشر طشر، شنو نسوي؟ بس خلاص استوى. شلونك؟ جبت العيد؟ Do you have t-shirt? No, I've got it. No worries. الحين نقصت ايدك. شلونها؟ اكيد؟ اكيدين. حلو. شوف ودي اطلع الكرة العب فيها بوينج بوينج بوينج، بس لما سويت شيء كان حدا وناسة. صدق؟ بس شوي يخرع. زين ام الكرة. يلا يلا. غسل ايدك تعالي ناطرك. انا شو شريت؟ اخيرا انا شريت لي شيء صح؟ شنو؟ لا هذا انا اشتريت. بعد بتاخذينه؟ ها؟ بعد إيه؟ بتاخذينه؟ ايه. عطري ماريا. يلا تعالي تعالي، الحين دوري انا بشتري لي ملابس يلا. من صبري جاي. خلصتي خلصتي. لا والله. إيه بس اشتريت شيئين. خلاص، دوري. ملابس وهذا. داري داري. بس اشتريت بلوزة واحدة وسوار واحد وعصير واحد. سبحان الله. وعطر واحد، شنو هذا؟ امشي امشي. بسوي لك حركة أنا مو مسويتها بس الحين بسويك، لكن أنت دخلتنا قبل بعد؟ أحاول. إيه. زين شوف. حبيبتي. 329.330. مريم دخلتنا قبل بعد، شنو تبي من هني؟ ايفون؟ كنت أبي لا إي ايفون. كيفك هاي الشيخ؟ السماعة. Name and number. ها. هاي تو شريتها؟ اشتخل من أنت شاريتها؟ عاد حقي؟ مو حقك حبيبتي. بلا من خلي لي شيء واحد انا على الاقل. إيه العصير اشتريته. شوف مو مشحن صح؟ لما احطه شوف شوف يشحن. قاعد؟ بابا ابي تلفون وردي. تفوخي يا بنتي. اي والله. اشتري لي بعد. يلا يلا لا تقزني، يلا تعال. مسكي. وردي ها؟ شو اللي عجبك فيه؟ ليش حبيتيه يعني؟ لأن هذا وشكله إيه؟ من تحت حده حلو وهني يعني شفاف. في هذا خلينا نشوفه من ورا. هذا 15 بابا. جديد هذا تو نازل. إيه؟ بس شنو؟ اذا شنو؟ تفوقتي جبت لك اياه، okay؟ Okay. يلا. ليش؟ مو تتفوقين الحين نص السنة لا آخر سنة. ايه. فيك اياه. السماعة تعالي تعالي حق شنو؟ بابا. يلا السيارة السيارة. بابا بس خلاص. تعطيني اياه؟ لا مو السماعات، الجنطة. اي okay. ريحتها حلوة، أثير عندها نفسها وتستخدمها، وشوف صدق؟ أنا بعد بستخدمها أحط مطارتي و lunch box ي. يلا امشي امشي، والله لازم نطلع من هنا. امشي. خلصنا. هي الحين ورانا التوصير. تصوير، مو تصوير. تصوير، علينا تصوير وعلينا ردة البيت، علينا. دراسة، يلا يلا. لا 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 لا، علينا. من هذا؟ يعني انت هذول الالعاب اللي يلبسونها ملابس؟ خلصنا. لا تطفي. يلا okay، يلا طلعي. عشان راح نوريكم قول لهم يلا الحين، وين رايحين؟ الحين رايحين شو اسمه المكان؟ الاستوديو. استوديو. عشان وراح نصور. نصور وراح نوريكم الاستوديو. تعال. okay. سكر سكر سكر. رايحين السيارة، تعال امسك ايدي عشان نطوف الشارع. الحين بوريكم الكاكاو الباكلة الحين. راح لا. إيه. ما في شيء تاكلين الحين، يلا. ها؟ ما في شيء حق الحين. بابا. وراك عشاء، وراك عشاء. شنو العشاء؟ الحين نشوف. ها؟ الله يرحمك، بس قولي شنو عشاء؟ سندويتشات، شنو يعني عشاء؟ شنو عشاء؟ صمون كباب وخلاص. ها نعمة هذا ولا مو نعمة؟ نعمة. إيه بس خلاص. جاي جاي دشي. صورتي؟ سلام. ها. سلام، وصلنا الاستوديو، صورت، خلصت. خلصتي؟ هذا الاستوديو. ترى يوم الاستوديو. خلصت التصوير؟ حلوين ها؟ إيه، حلو. الحين بوكس ولا high five؟ اللي تبينه. خلصنا تصوير. خلصنا. ايش رايك بالتصوير؟ طبعا شكلك وايد حلو. تعبت، عادي اخذ قهوة؟ امشي امشي، قهوة بالليل. وين وين وين؟ يلا ورانا عشاء الحين. شنو العشاء؟ دوره كباب. قايل لك انا كباب. كباب وشنو؟ ها؟ كباب وشنو؟ بس كباب، كباب شنو بعد؟ كباب يعني ناكله مع شنو؟ صمون كباب، كباب بطاط. دخل بطاط، بطاط. طحينه، تبين طحينه ولا لا؟ احبه. بس okay. اموت عليه. وانا اموت وبطاط. عليك انتي. وبطاط. اي يحطون بطاط والشيبس بعد، كاتشب مايونيز تبين. إيه، وبيبسي يلا. احلى شيء بيبسي. سلام. تعبتي صح؟ بس ماكو نوم. عود هذه تو شرتها، توريها ال outfit صح؟ يوريها الاكل اللي اشتريته. اكل؟ مو الحلاوه والكاكاو. حلاوة. يلا الحين خلينا نروح المطعم نوريهم. راح نوريكم كل شيء كلنا. الحين قاعد نصور بالتلفون لان الكاميرا شنو؟ طفت. طفت. كله منا. مو مجهز والله، ترى احنا مو مجهزين، بس شي على طول صورنا لكم، قلنا عشان نصور لكم بس. انا قلت له لا تصور لا تصور، كم مره صور. بس خلاص. وضمته هذا. طبعا هنا نطلب كباب. انا قاعده متحمله، والاستوديو خلاني اوقف 20 مره، وريلي ما كثر ما وقفت قامت تعورني. شو وقفت عشان تعطيكم شنو البوزات الحلوين. عشان تطلع صورة تعال، تطلع صور، حلوة. صور. ها من يتكلم، انا ولا انت؟ انا. يلا قول. انا سويت عورت ريلي كله عشانكم. شوفوا. عشان قلتوا ماريا ما تحبنا، هذا كله عشان انتم، ريلي تعورني كله منكم. عمري. يلا الحين شوف ماريا مريحة. وين الكباب؟ وين الكباب؟ وين الكباب؟ ها؟ وين الكباب؟ هذا. مريم. عافية. خلاص خلصنا vlog اليوم. بقول لكم شكرا عشان مطلعين هالفيديو. شكرا انكم شفتوا الفيديو. بعد شنو يسوون؟ مع السلامة. لا في شيء لازم يسوونه قبل مع السلامة. bye. يعني ما يسوون like خلاص؟ شنو؟ ما يسوون like حق الفيديو؟ سووا like. بعد subscribe. subscribe. سووا share حق رفيجاتكم. وال share. ويلا السلام عليكم. السلام عليكم. bye.